لو قارنت بين ولادك ما تلومش غير نفسك. انت مش ذكي زي اخوك ليه؟ ما اعرفش ليه انت ما طلعتيش حلوه زي اختك. انت ما طلعتش عاقل لمحمد ليه؟ وانت شعرك مش ناعم زي منى ليه؟ انت طلعت فاشل لمين؟ ما اخواتك شاطرين. جمل كتير في السياق ده بنقولها لاولادنا بهدف اننا نشجعهم ونحفزهم، بس في الواقع احنا بنهدم ثقتهم في نفسهم من غير ما نحس. ازاي بقى الكلام ده؟ الطفل من هو ولسه بيبي محتاج يحس بالتقبل والتشجيع عشان يقدر يكتسب مهارات جديدة. لما بيخطي خطوة برجله، لو ما حسش بعدها بأمان في خطوته واهميتها وانتظاركم كمان ليها، مش هيحاول يجرب التانية، وبالتالي مش هيتعلم المشي. قيسوا ده بقى على كل حاجة. الطفل لو ما سقفتلوش وشجعته حتى وهو بيغير البامبرز بيحبط، ما بالك بقى بالمقارنة دي؟ الطفل محتاج يحس ان هو محبوب ومقبول بشكله وطبعه وتصرفاته، اللي اوقات كتير بتكون مصدر ازعاج للاهل. ما هو طفل يا جماعه، مش دكتور جامعه. احنا لما بننتقدهم ونقول لهم اخوك او اختك احسن منك، ايه بقى اللي بيحصل في نفسيه الولاد؟ بيحس ان هم قليلين وما عندهمش القدره انهم يكونوا زي الناس اللي بيتقارنوا بيهم. ده ممكن يكره الاخ او الاخت ويحقد عليهم، ويشوفوا كمان ان الاب او الام بيحبوه اكتر. وفي الحاله دي بيحصل حاجتين: الطفل بينجح فعلا ويبقى زي ما انت عايزه، بس عن طريق الكره والغضب، لانه مش عايز يشوف حد احسن منه. انا هبقى الاحسن بس لوحدي ومحدش هيبقى كويس معايا، والعقد تكبر وتكبر. وكمان بتأثر على علاقة الاخوات ببعضها، وممكن يقطعوا بعض. او بيحصل حاجة تانية، ان الطفل ثقته في نفسه بتنعدم وتأثر على قدراته وارادته. بدل ما يبقى شاطر وناجح وجميل، يبقى ضعيف وشايف نفسه قليل وارادته منعدمة، رغم ان قدراته اصلا كبيرة ويقدر يبقى ناجح. الا ان ثقته المنعدمة دي بتقتل قدرته كلها، ويبقى احنا خسرنا ولادنا بايدينا، لانهم في كل الاحوال هيكرهونا ويشيلوا مننا. فبلاش تقارنوا بين ولادكم وتقللوا منهم، حتى لو كان هدفكم انهم ينجحوا. هو هدف حلو وكل حاجه، بس نتيجته وتاثيره عليهم كارثيه. قربوا ولادكم من بعضهم وادعموهم، لان هي دي اساس نجاحهم. لو تعرضتوا لمقارنه من اهاليكم، اكتبوا لي في الكومنتات. انا نرمين لطفي، وده بيتك ومطرحك.